الحمد لله الذي خلق النفس وسواها وألهمها فجورها وتقواها وجعل الفلاح لمن أصلحها وزكاها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أزكى الناس نفسا وأصفاهم قلبا وأحكمهم عقلا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، يوم ينفخ في الصور ويبعث من في القبور ويظهر المسؤول، يوم تبلى السرائر وتكشف الضمائر ويتميز القوم من الفاجر. واعلموا أن تقوى الله من الأمور التي تقرب العبد من الجنة وتبعده عن النار، ومن أفضل وسائل تزكية النفوس وتكميلها. عباد الله، نفس الإيمان تتغلب بين الخير والشر. قال الله عز وجل: قال تعالى: وهي بطبيعتها تنحو إلى الغداية وتميل عن الهداية، لذا فالحاجة إلى تعاون إصلاحها شديدة والعناية بأمرها أكيدة، وإصلاحها يكون بالتزكية. قال سبحانه وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. أيها الإخوة، التزكية هي تطهير النفس عن الميل إلا ما حرم الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم، والانحياز إلا ما أمر الله تعالى به ورسوله. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاث من فعلهن فقد طعم طعم الإيمان: من عبد الله وحده فإنه لا إله إلا الله، وأعطى زكاة ماله طيبة بها نفسه فزكى عن نفسه. فقال رجل: ما تزكية المرء نفسه يا رسول الله؟ قال: يعلم أن الله معه حيثما كان. أسأل الله تعالى أن يزكي نفوسنا من النجس وجميع الصفات الذميمة، ويزيننا بالصفات الحميدة والأخلاق الحسنة. أقول قولي هذا